صراط مستقيم يقيم إبراهيم حنيف وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين قل أمر الله يخلق وهو كل شيء ولا تسلك نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعلكم خلائق الأرض ورفع بعضكم فوق درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون ومن يتبع فجاءها رسولا بيانهم خائفون فما كان جوابهم إذ جاءهم بأسنا إلا قالوا إنا كنا ظالمين فنسأل الذين أرسل إليهم ونسأل المرسلين فنقصنا عليهم وما كنا غائبين فارجعوا إلى الحق وامتحوا الموازين أولئك هم المفلحون ومن موازين أولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون ورحمة الله تغفر وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون وأنزلناكم رسولا معكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد إذا أمرت قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال اهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها قل إنك من الصابرين قال أنظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنظرين قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطا مستقيما ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد لهم شاكرين قالوا بما كنتم نتبعكم لأملأن منكم أجمعين ويا آدم اسكن وتدخل من أشرف الله يمشيهما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فوسوس لهم الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوءاتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فجناهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوءاتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق النخل وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلك الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن نغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين قال في طوبى تضربون عدوا لكم رب السماء ومتاع إلى حين قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون يا بني آدم أنزلنا عليكم لباس يواري سوءاتكم وريش ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات
الطيبات من رزقه الذي كفانا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي والأن تشركوا بالله ما ينزل به سلطان وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون يا بني آدم لا يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي ونذرها وأصحاب الأولاد ولا تحزنون الذين كذبوا بآياتنا واصبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ومن ترى الله كذبا كذب بآياته أولئك ينال نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءت رسلنا يدعونا قالوا أين ما كنتم من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين قالوا ادخلوا فيهم وأدخل نخرجكم من الجن والإنس في النار كلما دخلوا حتى يتفرقوا فيها جميعا قال سبحانه لا ربنا هؤلاء ضلونا فآتهم عذابا من النار قال يكفرهم ولكن لا تعلمون وقال اتوني بأخلاق فما كان يفعلنا لما ذوقوا العذاب بما تكسبون الذين كذبوا بآياتنا واصبروا عنها لا ترجع لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يأتي الرئيس من خيار وكذلك نجزي المجرمين من أمر جهنم بهذا وكذلك نجزي الظالمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون ونزعنا ما في صدورهم من غل وقال الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن الله رشاد بما نحن والوجود تلكم جنة ورثتموها بما كنتم تعملون ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أخرجنا ما وعدنا ربنا حقا وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم أجر مدير بنا ونعم الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا بالآخرة كافرون ومنهم حجاب وعلى عافية يعرفون من بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة السلام عليكم ادخلوها وابقون وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفون بسيماهم قالوا ما نعبدكم وما تسبحون هؤلاء الذين أقسموا لا ينالهم الله برحمة ادخلوا لا خوف عليكم ولا تحزنون ونادى أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا مما يوم ما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهم ولعبهم الحياة الدنيا ومن ساء كما نسوا لقائهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون رضينا بكتاب السماء وعلى علم وأنزل يؤمنون ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوا من قبلنا نصرف بنا بالحق لنا من شفعاء فيشترون لنا ورجلنا والذي كنا نخسرهم وسوت عنهم ما كانوا يفترون ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام استوى على العرش يغشي النهار يطلبه حديدا وشمس القمر والنجوم مسخرات بأمره على خطوة تبارك الله رب العالمين ذوق التضرع ولا تفسدوا بالرزق الصالحة وذوقهم
لكم أعلم من الله ما لا تعلمون حوائج جمهور شهادتكم الحلم على رجل منكم يدركم اتقوا ولعلم ترحمون واتقوا فاتنا والذين معه الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم عمين وإلى عاد أخاهم هود قال يا قوم الله ما لكم من إله أفلا تتقون قال الذين كفروا بقومه إنا نراك في سفاهة وإنا نظنك من الكاذبين قال يا قوم في سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصر أمين حوائج جمهور شهادتكم عليكم على رجل منكم ينذركم الخروج يعلم الخلفاء منكم وزادكم اذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون قالوا أجئتنا بنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال وخالقكم بالمسوار تجادلون فيه اسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان انتظروا إني معكم المنتظرين وأتنا والذين باعوا برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين وإلى ثمود أخاهم صالح قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره فجاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تنسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من عاد وأبواكم تتخذون من سهولها قصور وتنحتون الجبال بيوت اذكروا آلاء الله فلا تكبروا المفسدين وأنبئوا الذين استكبروا من قبله الذين استجيبوا لمن آمن منهم وأسلموا أن صالح مصاب به قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون فعقروا الناقة وأكثروا به وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين فأخذتم فأصبحوا في دار الكاذبين فدعوا الله وقال يا قوم اتبعوا رسالة ربي وأصلكم لا تكونوا ناصين ولوطا قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أنكم لتأتون الرجال شهوا من دون النساء ما تخرجون ما كان جواب قومه إلا قالوا اخرجوا من قريتكم إنه أناس يتطهرون فأتنا وأهله امرأته كانت من الغابرين فأمطرنا عليهم مطر كيف كان عاقبة المنذرين غير أنبياء أخاهم شيء قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره جاءكم بينة من ربكم فأوفوا له الميزان ولا تبخسوا الناس أشياء ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين ولا تدخلوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتخفونها وتخفون فاتقوا الصواب وكان عاقبة المفسدين وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة يؤمنوا اصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين قال الملأ الذين استكبروا من قومه أخرجناك يا شعيب الذين آمنوا
إني رسول من رب العالمين حق القرآن لا أقول الله حق سجكم من رب البعث معي بني إسرائيل قال إن كنت جئت بآية فأتيها إن كنت من الصادقين فأصاب فإذا هي ذبان مبين ونزع يده فإذا هي بطار الناظرين قال بلى من قبل فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون قالوا ائتي وأخاه وأسلمتان حاجرين يأتوك بكل ساحر عليم وجاء السحرة فرعون قالوا إننا نعلم وإن كنا من الغالبين قال نعم إنكم من المقربين قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين قال ألقوا فلما ألقوا سحروا الناس صرخوا وجاءوا بسحر عظيم وأوحينا إلى موسى وأن عصاك فإذا يتلقف ما يأفكون فأخذوا وبطل ما كانوا يحملون فغلبوا هنالك انقلبوا ساغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر تسلكوه في المدينة تخرجون منها أهلها فتعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين قالوا إنا إلى ربنا منقلبون وما تقيم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا أمرنا ونغيرنا صراطنا مسلمين وقالوا بلى من قبل فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويتركوا آيات قال فاقتلهم يا قال موسى لقوم استعينوا بالله اصبرون الله يريد أن يشاء من عباده والعاقبة للمتقين قالوا أوتينا من كل تأتينا ومن الجبال جناح قال عسى ربكم يهلك عدوكم ويسلمكم من الأرض ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين وأنسمع الثمرات لعلهم يتقون فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وأنفسهم السيئة قياموا بموسى ومعه على أنما قالوا عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون وقالوا مما تأتنا به بداية سحرنا بها فما من لك بالمؤمنين فأرسلنا عليهم طوفان أو جراد أو قمل أو ضفادع أو جمع آيات مفصلات فاصبروا وكانوا مجرمين وإنا وقالهم قالوا يا موسى لنا ربك بما عهدت لك كشفان للسلام نؤمن لك ونرسل معك بني إسرائيل ما كشفنا نرسل إلى أجل بالغوا إلا من قدر أنزلنا من الأرض بأمرنا وكتبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين وأورثهم الذين كانوا يسحقون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها واسم كيف تخبر
قال الجلالي ولكن انظر الجبل فإن استقر مكانه فثبت العادي بل مات إلا قرور الجبل جعله ذكرا موسى فيقظ الماء قال سبحانك تدرك وأنا والمؤمنين قال يا موسى أصدق الناس برسالتي وبكلامي فهداها بذكركم الشاكرين وكفنا له بالباقي من كل شيء والتفصيل لكل شيء أوتارك ودوامكم يأخذوا بأسرها سأريكم دار الفاسقين فاصبروا على آيات الذين يستكبرون بردك الحق وغيروا كل آية لا يؤمنوا بها وغيروا سبيل مثل يتخذوا سبيل وغيروا سبيل يتخذوا سبيل ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين الذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم نزلنا إلى ما كانوا يعملون واتخذهم موسى أمته من خليفة له وأنهم لا يكذبهم ولا يهتدون سبيلا وكانوا ظالمين والناس سقط بيدهم قالوا لا يرحمنا ربنا واغفر لنا لنكن من الخاسرين واما مشى موسى الى قومه قال سبحانك ليس ما خرجتم من مدينه تشركون ربك واخذها وقد نفسي اخي يقولون حارنا ولا تصطبون ولا تقتلونني فلا شكينا ولا شكينا الظالمين واتنا برحمتك وانت ارحم الراحمين الذين تعطيك سينال غضب ربي وضلل بآياتنا وكذلك نبتلي الذين عصينا وتابوا مليا وآمنوا ربك المليا الغفور الرحيم واما سكت عن مصطفى واخذ الواح وفي سخطها والرحمة الذين هم ربك يرحمون وكان موسى حين عدود الميقاتنا عنها غزوة قال في سجدة يمسكنا بما بعثنا إنا وارحمنا واتقي الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها الذين يتقون ويؤتون الزكاة الذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الذي يجدونه مكتوبا في التوراة والإنجيل يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر ويحل العظيم ويحرم الخبائث ويضع الإسراف والأغلال التي كانت عليهم الذين آمنوا به وعزروه ونصروه اتبعوا النبي بما أولئك مفلحون يا أيها الناس إني رسول الله للجميع الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الذي يؤمن بالله وكلماته يتبعون ما تتبعون من موسى ومن يهدون بالحق وبه يهتدون وكان أسباب من إلى موسى إسحاق وأضرب بعصاك حجرا بالجسم عشرتين فضرب كل الناس وما وأنزلنا عليهم النصر وكلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا يستضعفون وقيل اسكنوا بقرية وكلوا منها عيشا وقولوا لا تدخلوها مسجدا يكن لكم خطيئات سنزيد والسنين الذين ظلموا من الذي كان
له الأرض التباوى فمثله كمثل كل له بآياتنا لم يتفكرون السامة له بآياتنا كانوا يذكرون يجدهم المرتدي أولئك هم الخاسرون ولقد جهنم كثير من الجن والإنس قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون ولله الأسماء الحسنى فادعوا بها والذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون ومن خلقهم يجدون كحق يجدون الذين كذبوا بآياتنا سنسلهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين وما يشعرون بصاحبهم من جنة وإلا نذير مبين ولينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء عسى أن يكون ولقد اقترب أجلهم في أحدهم فدعوا يؤمنون بإذن الله فلا هادي له ونذرهم في طغيانهم يعمهون يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجريها لوقتها إلا هو الذي في السماوات والأرض لا تأتيكم